السلام عليكم، معكم اللولي محمد رمزي، رئيس النادي الرياضي الهاوي فريق الاربعاء. راني قاعد في مدرجات اسماعيل مخلوف، راني قاعد في المدرجات اللي كان قاعد فيها مجيد بوقرة. جازت قناة الهداف حصة بالمكشوف، هذيك القناة هي معروفة، تحب تعاير الناس وتسب الناس ومنا امور بزاف. على كل حال مادام دوك لحقتوا باش تهضروا في الاربعة وتسبوا في الاربعة، على كل حال انا قبل ما تهضروا على الاربعة لازم تغسلوا فمكم بال dentifrice. كي تغسل فمك بال dentifrice باش تنجم تهضر على الاربعة. دوك نقول لكم علاش تغسل فمك بال dentifrice. بوحنيكه مد سؤال، قال لهم باللي شغل مدرجات وما جاياش وعايب ومنا وكثير فيها مجيد بوقره وتضحكوا علينا. معليش، مجيد بوقره كي جا الاربعة باش يشوف الماتش مع ال CRB موالف يريح في المكان هذا، ومجيد بوقره ريح في المكان هذا وفرحان كما يقول لك، عجبو الحال وعنده نظره شابه للميدان، يشوف à l'aise normal، هو راح فرحان ما عنده حتى مشكل و normal ما كان والو. ثم في قناة الهداف تحبوا تكبروا الحالة وتحبوا تسبوا الناس. انتم المرة هذه سبيتوا الناس وسبيتوا مدينة الاربعاء. ومدينة الاربعاء انا كملولي محمد رمزي رئيس نادي الرياضي الهاوي فريق الاربعاء فيها، وانا هو الانسان كي نقول لك ندافع عن الرياضة في الاربعاء. مادام لحقتوا تسبوا على الاربعاء دوك انا نجبد الحقيقة في كلش، ما كنتش حاب نهضر كيما يقول لك صوالح، بس دوك نجبدهم لكم. معليش سيد بوحنيكه، سقسي علي بن شيخ، قول له باللي في الاربعاء كان عندنا ملعب بلدي بحي بدلالي، فما كان امامه مسبح، وفما كان حيكون كان عندنا complexe في الاربعاء تاع الرياضة. علي بن شيخ انت هو واحد من الناس اللي استفدت بقطعه تاع قطار امام الملعب، والملعب دوك هذاك فين استفادوا منه المستثمرين، دوك راه قاعد حفلات كما يقول لك. انتم جيتوا الاربعاء كما يقول لك استفدتوا قاعدتك من وقت العصابة، من وقت العصابة تعطيكم التراب في الاربعاء. انا هو الانسان ملولي محمد رمزي في 2018 انا هو اللي شكيت، انا شكيت بالعدالة كما يقول، شكيت في الولاية وصوالح ومنا، وراني بالادلة الشاكي. انا هو ملولي محمد رمزي اللي شكيت، وانا هو يعني بن شيخ والمستثمرين هذوك انتم بسببكم اللي ولات ما عندكمش الارضية فما ولا القطعة هذيك، انا هو السبه تاعكم. واذا راني نكذب العدالة الادلة راهي عندها. وكما يقول لك انا كي تعقب الحصة تاعكم في الهداف وكي يسالك على بوحنيكه يقول لك هل كان شغل كان كاين ملعب بلدي في الاربعاء وداوه وزوروه منا، اذا جاوبك انا نكمل نجاوبكم كيفاش القطعة هذيك ودوك عاودت يديها علي بن شيخ، عاودت ولات ملكية خاصة كما يقول لك. دوك البلدية تاعنا راح تستغلها دير فما les bâtiments وراح يديروا CEM. هذيك القطعة تاع القطار انا اللي عاودت استرجعتها في مدينة الاربعاء. في الاربعاء دوك ما يحبوش يسمعوا الكلام هذا، ما يحبوش يقولوا كيف ملولي محمد رمزي شغل بسبتو عاودوا ولا عندنا قطار تاع train في بن دلالي. والدليل وين راه؟ كانوا مقبل الناس سكاني في بن دلالي واش يقول لك؟ يقول لك ما عندناش ارضية وحتى واش نديروا primaire. والحمد لله دوك كيما يقول لك الدولة تاعنا عاودت استرجعتها بطريقة تاع في وقت العصابة هذه. كاين ادلة بعضهم كيما يقول لك راهم في العدالة، الانسان ما يجيبش يكشفهم direct باش ما نكشفش اسرار العدالة. بصح انا نتحدى فيكم ملولي محمد رمزي، راني نهضر على الشرفاء تاع المدينة تاع الاربعاء، مانيش نهضر على الناس الفاسدين، خاطرش الناس الفاسدين هذوك كيما المستثمرين اللي جاو داروا قطعه تاع تراب في بدالي. انتم انا واش ندير دوكا؟ نطلب كيما يقول لك من رئيس البلدية عبد الرؤوف بوخالفه وجميلة تواتي، نحيوها على كل حال. جميلة تواتي في الملعب هذا قبل ما يخدم العشب الاصطناعي قعدت هي شهر، هي اللي جابت ال projet شهر وهي قاعدة في الستاد هذا، كانت تخدم شغل كالراجل، هي malgré مراة كيما يقول لك، بصح شغل هذيك شغل 1000 راجل. والحمد لله انسانه خدامه ربي يعاونها. فقناه الهداف واش قال لكم؟ قال لكم باللي ما تسناوش يجي ال marteau حتى باش تبداو تخدموا. انا دوك واش نقول لكم، مادام دوك هذه قناة الهداف وكما يقول لك علي بن شيخ وبوحنيكه ملحقوا قال لك شغل يهضروا لكم على السلطات تاعنا. شكون انتم باش تسبوا السلطات تاعنا؟ انتم كيفاش تسبوا السلطات تاعنا وانتم من العصابة؟ انتم لو كان الدولة تاعنا تكتشف الحقيقة تعاود تجبد كيما يقول لك الادلة كاعتك تاع قضية تاع الملعب البلدي بحي بدلالي، نعرفوا الحقيقة شكون العصابة، ولا العصابة السلطات تاعنا، ولا انتم من اصحاب العصابة. وانا ملولي محمد رمزي راني مقابلكم وراني نديركم في فيديو وراني نوري في وجهي وراني هنا. اللي حاب يتفضل للعدالة يتفضل، واللي حاب يقابلني يجي يقابلني، راني مستعد لكلش. وكاينه حاجة نعاود نولي ليها، جازت كيما يقول لك في الحصة قال لك شغل هذه tribune شغل sabotage، شغل زعما تضحك علينا sabotage. عندك الحق تضحك sabotage، خاطش علاش تضحك؟ خاطرش sabotage انا في sabotage يخدم فيه ال maçon، ال maçon مسكين يطلع فوق ال sabotage منا باش يخدم، منا يخدم كيما يقول لك عرق جبين تاعو باش يجيب خبزه حلاليه لولادو، هذاك المسكين اللي يخدم فوق ال sabotage. بصح معليش انا دوك كيما يقول لك نعاود نجاوبك، هذا قال يخدم فوق ال sabotage باش يجيب الرزق، ماشي كيما نتوما المستثمرين جيتو ما درتو والو، ديت قطعه تاع تراب اكثر من قطار، اكثر من قطار استفدت بها من مدينة الاربعاء، طاولك قطار ديتها وكيما يقول بصحتك. كيما يقول لك على كل بصحتك، انا ماش نحسدو فيك ولا انا ماش انسان حساد ولا، بصح بصحتك. خاطش القطعة هذيك القطار لو كان انا جيت من الاول محمد رمزي ديت كيما يقول لك شغل منها ار برك ار، كانت صرا قيامه في الاربعة كيفاش رمزي دا ار ومنا وخلايا وتروحوا تبيعوا وديروا كلش. وانا الحمد لله كيما يقول لك انا انسان صافي، انا الحمد لله ما ديش. انا كاينه حاجة نقولها، انا حاجة كي تكون فساد الرياضي في مدينة الاربعاء نحضر والله ويكون واش يكون. انتم سفتوا ديتوا ملعب بلدي بن دلالي، وانا عندي جميع الادلة تثبت باللي ملعب باي وما كاش في الاربعاء ينكر باللي ما كاش ملعب. نعاود نولي في الوقت هذاك اللي كانوا في 2017 كان عثماني في البرلمان، عثماني دوكا عنده صوت الشعب، عثماني راهو قريب الرئيس الجمهورية، مادام عنده حزب صوت الشعب يقدر يقول لكم من فم ولا كان كاين ملعب بلدي بن دلالي ولا ما كاش كاين، ولا راني نكذب. كيما يقول لك انا نشاهد 58 ولاية، عاد تشوف فيا وراني نقابل من اذا راني نكذب كيما يقول لك تفضلوا للعدالة. ودوك عندي نداء الرئيس بوخالفه، رئيس بلدي رئيس بوخالفه، تعاود كيما يقول لك تفتح تحقيق على الملعب البلدي بحي بن دلالي ونكتشفوا الناس تاع العصابة، خاطرش هذا الانسان هو تجرأ كيما يقول لك في الهداف وقال لكم بلي في السلطات وراكم تستناو في المارطون. وانا الحمد لله انا عندي ثقة في الدولة تاعنا الجديدة كيما يقول لك، وانا راني مع الدولة الجديدة.